ايه اهمية اللي انا يبقى يغمرني النور، واللي انا ادعي للاخرين واباركهم بالنور؟ يعني ايه الفايدة؟ حاجة من الحاجات الكبيرة اللي ممكن تكون بتأذي الانسان وهو اصلا مش عارف ان هي بتأذيه، ان يبقى في افكار حوالينا، والافكار دي تبقى يعني بسبب ان ملايين الناس بتؤمن بيها. البديهي للشخص اللي ما عندوش نور كافي ان ده صح، ده البديهي. ان فلان غلطان، ده البديهي. ان شعوب معينه وحشه، ده البديهي. اللي شعوب معينه حلوه، ده البديهي. تمام. ف وتكتشفوا يعني بعد الشر ان شاء الله تكتشفوا قبل كده يوم القيامه ان ده كان غلط كبير. وممكن تكون الافكار دي جايب لكم اذى كبير جدا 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 جدا. يعني ممكن تكون الافكار دي عن شعوب، ممكن تكون الافكار دي عن فلوس، ممكن تكون الافكار دي عن اشخاص، ممكن تكون الافكار دي عن نفسنا، واحنا نبقى فاكرين ان هي صح قوي قوي. يعني استحالة تكون غلط. للاسف ده افتقار للنور. تبقوا شايف في وضع معين مثلا عالميا، شعبين بيتخانقوا، شايفين ان فلان صح وفلان غلط، متأكدين منه 100%، ويبقى في تفسير اخر اكتر صحة، وتفسيركم ده عامل لكم مشكلة. ده افتقار للنور. ممكن طريقة تفكير في ممثلين، في أثرياء، انتوا ما تعرفوش بجد. يعني بجد بجد اللي هيلاحظ فرق كبير في حياته وهيبدأ مع الوقت ياخد باله. انا حاسه ان ده فيه مشكله، يعني ده مش كده قوي زي ما الناس بتقول. ده افتقار للنور. كل ده يعني لو الانسان ما عندوش نور كافي وبيساعد الاخرين كمان ينوروا بشكل ما، مش هيقدر مع الوقت يشوف الحقيقه، ولا لوحده، ولا حتى لو حد وريها له، ولا حتى لو حد وريها له. تصوروا. فيبقى مثلا الغلط باين جدا انه غلط، بس ملايين الاشخاص مش شايفين انه صح، شايفين انه صح. يعني هما ماشيين وراه شايفين انه صح. في سورة في القرآن الكريم بيقولوا عليها سورة الحجرات، عارفينها اكيد. تمام. لو خدتوها كده بوعي وادراك ان الحجرات دي افكارنا، هتحسوا قد ايه الموضوع مش سهل قوي. في حاجة اسمها افكار راسخة متحجرة. تمام. الانسان يعتقد ان هذه الافكار جزء من من كينونته، وهي شيء غير قابل للنقاش ان هي خاطئه. صدقوني يعني كل ده افتقار للنور. فاحنا محتاجين النور، ومحتاجين نكون واحد مع النور، محتاجين نبارك كل الارض بالنور. لان الانسان لو عنده نور جامد وموجود فيه نور جامد، هيقدر يشوف ويتاكد ان الغلط غلط والصح صح. ودي حاجه على فكره مش سهله قوي زي ما انتم فاكرين. يعني ممكن تكون الناس فاكره اما الطبيعي الصح باين والغلط باين، ايوه، على انهي مستوى. فالموضوع مش بالبساطه دي، لا. في حاجات، يعني في حاجات ممكن ملايين بل تريليونات البشر يقولوا عليها هي غلط وهي صح. والموضوع مش يعني انا مش عايز اتكلم عن حاجات معينه عشان ما افتحش جواكم حاجات. بس بجد انتوا ما تعرفوش الموضوع مهم قد ايه الانسان يجعل ربنا ليه نور حقيقي. وصعب جدا جدا الانسان يحصل على النور الا لما يساعد الاخرين ينوروا ولو بدرجه. احنا في جريت انفوكيشن هو شكل من اشكال المساعده اللي احنا بنساعد الاخرين على المستوى الداخلي. ربنا اسمه الظاهر واسمه الباطن. احنا بنشتغل التأملات بتاعتنا في الجانب الباطن. وخدوا بالكم الباطن والظاهر ملاصقين لبعض، الباطن والظاهر ملاصقين لبعض. فاحنا لما بنغير الباطن بنساعد جزئيا، او بنساعد ان الظاهر كمان يتغير. فده يفرق. ولو ما فرقش قوي في الارض او هياخد وقت، اعرفوا يعني ممكن تفكروا كده. اعرفوا ان اللي بيعمل تأمل الجريد انفوكيشن ده مش واحد ولا اتنين ولا 100 ولا 1000 ولا 10000 ولا 5000 ولا 7000. ممكن يوصلوا احيانا
لمليون بيعملوا في نفس الوقت على وجه الارض، فهي بتبقى طاقه مكثفه جامد جدا. ما تتخيلوش يعني كل يوم في وقت معين، 5 الفجر و5 المغرب. فانتوا بتساهموا تكونوا جزء من القناه دي، ان شاء الله تساعد في تغيير الارض وتغييركم كمان غير الارض. يعني ممكن ما يبقاش عندكم ادوات تعرفوا الارض اتغيرت ازاي، بس انتوا على الاقل هيبقى عندكم نور، هيبقى عندكم كشاف مع الوقت تعرفوا الغلط من الصح، او على الاقل يبقى عندكم درجة من ده. الموضوع مهم، انتوا ما تعرفوش بجد قد ايه يعني. حاولت اوصل لكم الصورة قدر الامكان، بس من غير نور الانسان ممكن يضيع من مجهوده سنين كتير من غير ما يحقق حاجة، وممكن يعمل اذى كتير لنفسه والاخرين، وهيضطر بعد كده يجي يمسحه طبعا. تمام. فالموضوع مهم قوي. يا رب اكون وصلت لكم الصورة، وربنا يجعلكم ادوات للخير. احنا بنعمل جريت انفوكيشن تقريبا بشكل يومي كل يوم الساعة 5، ولسه ما ثبتناش قوي على اوقات القلبين توأمين بالليل الساعة 9. بس بجد بجد لو شفتوا الرسالة دي مهم تحاولوا تحضروا جريت انفوكيشن. حاجة صغيرة بس نتيجتها حقيقي حقيقي مع الوقت هيغير حياتك. ده ليك، لأن أنت تستحق تكون في النور. ربنا ينور حياتك يا رب.